الخير عليكم، مرحبا بكم. اليوم راح نشارك معكم رشته على بالي بلي بزاف منكم يعرفوها، بصح اللي ما عرفهاش لوكازيون باش يشوف كيفاش يحضروها. وانا تانيك راح ندير لها شغل لمستي الخاصه. راح تانيك تشوفوا اون بتيت كوافور بور لي بتيت في سبيسيالمون بور لي اوكازيون، باغ اكزومبل لي زانيفرسير ولا في الاعياد. فوالا او بيان ميم بور لي فيت. جيسبر راح تعجبكم. قبل ما نروحوا نشوفوها ما تنساوش تشتركوا في القناه هكا باش تشجعوا فيا وندير لكم حوايج شابين. فرشته واش نسحقوا؟ دونك نسحقوا شويه دجاج، شويه قرعه وشويه لفت، ماشي بزاف. هنا انا درت زوج برك باسكو بناتي ما ياكلوهاش. درت حبه تاع بطاطا وحبه تاع بصل. حقوا ثاني شويه تاع الحميصه، انا هنا راهي واجده صافي نديرها مع القرعه. نتوما ولا ماشي طايبه ديروها في الاول قاعتي كي ديروا لاصوص تاعكم. فوالا هنا راني وجد الخضرات تاعي، وهنا رحيت البطاطا هذيك وريتها لكم، ورحيت تانيك البصل. الحاجه الاولى كاع اللي نبدا بها دونك ندير شويه تاع الزيت هكا باش نقلي البصل اللي وريته لكم. هنا راه مرحي باسكو فات هكا باش تجيني لاصوص تاعي شويه ثقيله. نضيف الدجاج اللي وريته لكم يتقلى مع البصل، ومن بعد كي يتقلى لوتو رايح نضيف لها الماء. ما نقدرش نقول لكم شحال درت من الماء، بصح هو قسم يتغطى الدجاج وسولون النومبر دو فوتر فامي تانيك. انا هنا درت قس دو 4 بيرسون. ولاستوس تاعي سكو نضيف شويه بطاطا هكا باش تجيني لاصوص شويه ثقيله وما تجينيش خفيفه كما تعرفوا رشته تجي جينيرال خفيفه. وضفت لها هذيك اللفت. كوم يبيس رايح ندير لها بيان سور لا كانيل، شويه تاع فلفل كحل، شويه تاع سكنجبير، شويه كركمه، وبيان سور الملح. بعد ما درت لي زيبيس تاعي دوكا رايح نغلق عليها، ومن بعد رايح ندير الشتا تاعي. فوالا وهنا كيما راكم تشوفوا راني نفتحها هكا باش ما تلصقليش كي نديرها تفور. في هاد لي طاب ما راحش ندير الماء، بصح كيما قلت لكم رايح نفتحها برك ومن بعد نديرها تفور. بعد ما فارت هذيك الرشته رايح نحيها ونخليها شويه تبرد، باسكو هنا كيما راكم تشوفوا راهي سخونه بزاف، ما نقدرش نديرها بصبعتيا. اونتر طون رايح ندير هذيك لا كورجيت ومع الحميصه. ونسيت ما قلت لكمش في الديبي كي درت تفور الشتا تاعي زدت له الفورنو، وهنا رايح نقصلو هكا باش ما تذوبليش الخضره تاعي وما راحش تنقص لي بزاف لاصوص. ومع ليا غير نغلق عليه، نغلق على القدره تاعي بالغطاء. ومن بعد نولي للرشته ونشوفها ولا بردت شويه رايح ندير لها الملح. وهنا رايح ندير لها بوبري قيس تاع زوج كيسان تاع ما. وفوالا رايح نحلها تاني كيما درت في الديبي. شوفوا حبيت نقول لكم برك بلي هنا ما استخدمش جفنه باسكو راني دون ميزون دو فاكونس، دونك ما كانش عندي على بها ندير في هاد الباسينه راكم تشوفوا فيها. بعد ما درتها بوبري زوج كيسان تاع ما، دوكا رايح نزيد نفورها بور دوزيام فوا. ورايح نسقمها شويه ونديرها كاع في لي كوتي هكا باش تفور لي كاع من الجوايه. وهذا مكان نخليها دونك بور اون دوزيام فوا تفور. ورايح نحيها تانيك بعد ما فارت كما الخطره الاولى. بيان سور ما راش نخدم بصبعتيه ولا بيديا باسكو راهي بزاف سخونه، برك بفرشيطه. وهنا رايح نحي الدجاج هكا باش ما يذوبليش. راني شفت بلي طابلي. بعد ما شفت بلي نقدر نديرها بصبعتيه خلاص رايح نضيف لها هنا كاس تاع ماء. هذا مكان ورايح تانيك نرجعها بور اون تروازيام فوا القدره باش تفور. دونك هذا مكان، هذا هو البلاط تاعنا. فوالا دونك كيما شفتوا هذا البلا ماشي حاجه واعره بزاف، برك يفوا اتر باسيون هكا باش تسناوه يفور 3 فوا. بعد ما فار لي كاع بور اون ديرنيير فوا دونك بيان سور رايح نستنى ينشف لي ورايح نديرو شويه تاع الزيت ونحركو بيان وراح نفتحو. انا حبيت برك نوري لكم لاصوص كيفاش جات. كيما راكم تشوفوا راهي شويه ثقيله ماشي ترو ليكيد كيما الموالفين يشوفوها. الشتا سي ان بلا الجيريان تيبيكمون الجيروا، بصح بزاف لي ريجيون اللي يديروه في الجيري و بيان سور ميم في لاكابيلي. حنا ماشي موالفين نديروه بزاف، بصح حبيت نديروه باسكو صافي بارتي دو نو راسين هكا باش بولادي يتعرفوا عليه ونذوقهم شويه بزاف انواع تاع الماكله الجيريان. وعلى بالكم عجبهم بزاف هذا البلا دايوغ مازال ما كلاو بزاف من الرشتا. هذا مكان ولا راكم اطاب نقول لكم بون ابيتي.
وحبيت انك نقول لكم بلي هنا درت بور 4 بيرسون، نتوما ولا راكم بلو نومبرو بيان سور دوبليو لي كونتيتي. ودوكا نخليكم تشوفوا لا كوافير اللي هضرت لكم عليها في الديبي، وجيسبر راكم توجور معايا باش تشوفوها. pour réaliser cette coiffure واش لازم نديرو؟ رايح نشدو الشعر للور نورمال كوم اون كو شوفال، بصح ما راحش يقعد هكا برك باسكو باش ندير ضفيره واحده اخرى فلاميش باش ما يجينيش الشعر. رايح نشدو دونك سيت فاصون لا. الحاجه الاولى اللي راح نديرها دونك جي رياليزي اون تريس اللي راح تبدا من الفوق. راح تكون كوم اون سامبل تريس، بصح لا ديفيرونس سي كو راح نجبد الشعر اشاك فوا دي دو كوتي. هنا كيما راكم تشوفوا راني قسمت هذاك الشعر اللي جبدته اون 3 فوا كوم اون تريس. لا سول ديفيرونس سي كو غير نغلق عليه هذا الشعر بور اون بروميير فوا. رايح نبدا ديجا نجبد الشعر طونطو دو كوتي دروا طونطو دو كوتي غوش. ما على باليش ولا تبعتوا بيان كيفاش نديرها ولا لا باسكو ميم من الهضره والله ما على بالي ولا vous m'avez suivi. كيما قلت لكم دونك كيما ضفيره نورمال ابسوليومون سوف كو اشاك فوا تغلقوا على هذيك الضفيره نورمال رايح تجبدوا الشعر. هنا راني نجبد الشعر ديجا دو كوتي دروا ورايح نغلق عليه كوم ضفيره نورمال سوف كو اشاك فوا نغلق عليه رايح نجبد الشعر كيما راكم تشوفوا. وعلى بالكم والله غير ميم لا كاميرا تاعي ما على باليش كاع دو كيل كوتي رايح نبلاصيها باسكو سي كوافور تري ديليكات كيما راكم تشوفوا. دونك راني بديت ملي غاسين على بها ما على باليش راكم تشوفوا ولا لا. mais j'espère au moins que le message est passé parce qu'au fait هاد la coiffure elle est vraiment très très jolie moi je trouve. je sais pas نتوما كيفاش كما قلت لكم c'est une coiffure qui passe pour tous les jours et qui passe même pour d'autres occasions. donc j'espère que ما راحش تراتيوها وراح تفهموا واش راني نحكي لكم. donc تبعوني بيان باش ولا ما فهمتوش بالفم واش راني نهضر رايح تفهموا موان بعينيكم. هنا ما بقاليش بزاف باش نكمل لا تريس تاعي غير نلحق لوغاي خلاص. رايح ندير اون تريس نورمال ومن بعد راح نربطها بليلاستيك. بصح لازم تعرفوا بلي رايح نربطها برك باش ما تفتحليش باسكو فيت رايح ندخلها ومن بعد في الشعر. فوالا دونك ريحوا معايا باش تشوفوا لا سويت تاع هاد لا كوافور. بعد ما كملت هذيك لا بتي تريس اللي جايه في لاميش دوكا راح نحي هذيك ليلاستيك اللي ربطت به الشعر اللي بقالي. دوكا راح ندير اكزاكتومون لا ميم شوز. رايح ندير اون اوتر تريس سوف كو هاد الخطره رايح ندير كاع الشعر اللي بقى. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا رايح تانيك نقسم هاد الشعر اون 3 كيما راني ندير اكزاكتومون اون تريس نورمال. شوفوا دونك كيفاش قسمت الشعر هذا اللي جبدته اون 3 فوا باش ندير اون تريس نورمال. اي على فين رايح نجبد الشعر طونطو دو كوتي دروا اي طونطو دو كوتي غوش. شوفوا دونك كيفاش رايح نجبد الشعر دو كوتي غوش اللي رايح ندخلو. رايح نغلق عليه دابور ومن بعد رايح نجبد تانيك ان بتي بو دو شوفو دو كوتي دروا رايح ندخلو داخل الشعر باغي رايح نغلق عليه ومن بعد لا ميم شوز جو في لا ميم اوبيراسيون شاك فوا كي نغلق عليه رايح نجبد تانيك ان بتي بو دو شوفو. كي نلحق ابوبري او نيفو دي زوغاي رايح نجبد هذيك لا بتي تريس اللي درناها او تو ديبي ومن بعد ندخلها داخل الشعر ورايح نكمل كاع لا ميم اوبيراسيون جوسكا سكو جو فيني تو لي شفو. هاد لا كوافور بالك تبانكم شويه واعره بصح راكم تشوفوا اكل بوين لي فاسيل ان رياليتي. نتمنى بلي رايح ديروها لبناتكم هكا باش يفرحوا. هنا راني كملت الضفيره تاعي ومع ليا غير نربطها بليلاستيك. نخليكم تشوفوا دونك لا كوافور كيفاش جات. moi je trouve qu'elle est vraiment très jolie وشوفوا لي هاد لا بتي تريس كيفاش جات فريمون كلاس. ومن بنتي عجبتها بزاف هاد لا كوافور. على بالكم في الديبي قالت لي ما ديريش اون تريس كوتي ديري لي زوج وفينالمون راهي عجبتها.
Donc finalement même si à la base هاد la coiffure c'est pour les occasions mais finalement تقدروا ديروها n'importe quel moment même في الدار ça veut pas dire بناتكم ما يخرجوش لبرا ولا ولادكم ما يخرجوش لبرا دونك اوتوماتيكمون ما تهلاوش فيهم. هاد لا coiffure انا كوم على باز باش نوري لكم à peu près quel jour de coiffure اللي ديروها لبناتكم في les occasions دونك درت لها une petite باغيت كيما راكم تشوفوا هاي لك ولا بور tous les jours تقدروا ما ديروا لها حتى حاجه و ça passe très bien. هاي جات بنتي الصغيره ما على باليش ولا شفتوها راهي تضحك قالت لي ديري دوكا لا ميم شوز دايوغ سي سكو جو في فير و ميم سي ما نقدرش نديرها دوكا نسي نديرها لها اون اوتر فوا. فوالا حبيباتي لحقنا لافان لا فيديو تاعنا نتمنى عجبتكم استفدتوا منها. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايه ما تنساوش تخليو لي فروحتكم اي على بروشين ان شاء الله باي.